Look ابو جليل. Please ابو جوني. ابو جوني ابو جليل، هلا بفجر الاوتيل، خليك مركز معي. لا. هلا انا اذا بفوز في الانتخابات راح اعمل 4 اطباء لكل مواطن. راح اعمل، انت ليش تطلع علي وانت مسخسخ في شيء؟ حاسك دايب في شيء؟ لا لا. Okay. راح اعمل لندن اكبر مدينة smart في العالم. راح الشوارع والارصفه والباليه هدول ابو ليرة على جنب وليره على اللي بتخوت وثلاث ليرات، هذا كله راح يصير في الجو. خط الباص، خط الطيران كله في الجو، مواصلات. لندن راح شيء ثاني تكون. Vote for me. Smart smart راح اعمل لندن، انتخبوني. انت ستيف؟ اه حبيبي، في شيء؟ أنا جاك من لجنة الانتخابات المركزية UUUWW BBC مونتو كارلو. الفاتورة على حساب مين؟ حسابي، هذا اللي حبتي معه شوكل. وأنت أكيد مرشح حالك للانتخابات. Yes. من شواربي إذا بتنجح، يلا على السجن. Why؟ لأنه العصير والشوكولاتة والترتتسو هذا رشوة، رح تاكل عليهم 12 سنة سجن.